بونسوارك. جانسون؟ شفتك وكان مبين عليك مزعوج، قلت بجي بطمن عليك. فيني فوت شوي؟ تعالي تعالي طبعا، فوتي، أهلا وسهلا. لوين بتشاملجا يا خانو؟ أنا بدلك، خليك مكمل لقدام. شو تشربي؟ مثل ما عم تشرب. أنا شربت شاي، رح أعمل لك فنجان لإلك. فيك تغيري الموسيقى إذا بدك. أنا ماني غريبة على البيت أصلاً، بعرف أتصرف.